رحلتنا اليوم إلى جزيرة سقطرى اليمنية، حيث توجد واحدة من عجائب العالم والكنز المفقود في اليمن السعيد. يمكن أن تكون هذه الجزيرة سبباً في سعادة اليمن إذا تم استثمار مواردها الطبيعية والسياحية. سميت جزيرة سقطرى بهذا الاسم في الحضارات القديمة، وتعني جزيرة السعادة. وتذكر بعض النقوش القديمة بأنها كانت تسمى جزيرة النعيم. تمتلك جزيرة سقطرى موقعا استراتيجيا هاما والذي يتوسط العالم، وكانت الجزيرة قديما تتحكم بطرق تجارة الحرير واللبان، حيث أنها كانت ميناء هاما لجميع الحضارات والممالك القديمة، وذلك لموقعها الاستراتيجي الذي يتوسط العالم. إنها أكثر الأماكن المعزولة وأكثرها تميزا وجمالا عن العالم. تقع الجزيرة قبالة القرن الإفريقي، وتتبع للجمهورية اليمنية، وتتكون من 4 جزر، وهي جزيرة سقطرى نفسها، وجزيرة عبد الكوري، وجزيرة سمحة، وجزيرة درسة، وبعض الجزر الصغيرة جوار الجزيرة الأصلية. تبلغ مساحة الجزيرة نحو 3625 كيلومتر، وتبعد عن البر اليمني نحو 400 كيلومتر. وأما أرخبيل جزيرة سقطرى بأكمله فيبلغ مساحته نحو 3796 كيلومتر، ما يعني أنها أكبر ب5 أضعاف من جزيرة سنغافورة الجميلة التي يعادل اقتصادها دول الخليج العربي. وبالرغم من أن جزيرة سقطرى أكثر أهمية من سنغافورة من حيث الموقع الاستراتيجي وامتلاكها للموارد الطبيعية والسياحية وثروتها السمكية والبحرية والتنوع البيئي لجزيرة سقطرى، إلا أن موارد هذه الجزيرة لم يتم التنقيب عنها حتى الآن. ويذكر بعض المؤرخين بأن جزيرة سقطرى قد تكون جنة عدن المقصودة في الكتب المقدسة، لأنها كانت تسمى بالجزيرة المقدسة عند شعوب العالم القديم. وكثير من المؤرخين يذكرون بأن تاريخها يرجع إلى العصر الحجري، أي إلى ما قبل 1.5 مليون عام. وبحسب تصنيف مجلة نيويورك تايمز لعام 2010 تعد جزيرة سقطرى من أجمل جزر العالم. وفي عام 2008 تم تصنيف جزيرة سقطرى من مواقع التراث العالمي لتنوع تضاريسها وبيئتها الطبيعية الساحرة والفريدة. كيف لا؟ وهي الحديقة النادرة والطبيعية في المعمورة كلها. عزلة سقطرى عن العالم جعل منها بيئة خصبة للتنوع البيئي الفريد، لدرجة أن بعض العلماء يصفها بأنها آخر مستودعات الطبيعة البكر على وجه الأرض، ما جعل منها ثروة طبيعية ومحل اهتمام للأطماع الخارجية. فقد تعرضت جزيرة سقطرى للغزو البرتغالي والغزو البريطاني، وهي محل اهتمام للعالم العربي في الوضع الحالي. تمتاز جزيرة سقطرى بشواطئها الساحرة التي لم ولن تجد مثلها إلا في عالم الخيال. لون البحر المتدرج في طبقاته يجعلك تندهش من الجمال الساحر، وكأن سواحلها رسمت بريشة فنان، وسواحلها الرملية الناعمة شبيهة بالقطن الأبيض. ويقال أن من لم يكن في قلنسية لم يرى سقطرى. شواطئ جزيرة سقطرى تشبه الشواطئ الكاريبية المشهورة بجمالها،
عندما تزور جزيرة سقطرى ستراها أجمل بكثير مما تراه الآن، فالنخيل يحتضن الجزيرة من كل مكان، والدلافين تلاعب بعضها وتتراقص طربا مع الأمواج الهادئة الجميلة. لن تشاهد أسراب الدلافين بهذا العدد الكبير إلا في جزيرة سقطرى. هناك الكثير من السياح يسافرون المسافات البعيدة إلى دول وجزر في أقصى الشرق من أجل رؤية مثل هذه الطبيعة الساحرة، لكن في جزيرة سقطرى تحتاج فقط أن تطل على سواحلها الجميلة لترى كل شيء. السياحة البيئية في جزيرة سقطرى متنوعة. يمكنك الاستمتاع برحلتك إلى جزيرة سقطرى بالتنقل في أرجاء الجزيرة لتستمتع بالمناظر الجميلة الساحرة، واللعب بالرمال في ساحل قلنسية وساحل عرهر، والتنزه في الوديان والمياه العذبة المنتشرة في أنحاء الجزيرة، والتأمل بالتنوع النباتي والحيواني الجميل. تم اكتشاف أكثر من 800 نوع من النباتات على جزيرة سقطرى، منها 290 نوعا من النباتات النادرة والفريدة التي لا تنمو إلا على هذه الجزيرة، بالإضافة إلى العديد من الحيوانات البرية والطيور النادرة والكائنات البحرية المختلفة والجميلة. تمتلك جزيرة سقطرى تنوعا نباتيا ذو تأثير علاجي، وأغلبها لا يوجد إلا على هذه الجزيرة. يعد جبل حجهر أعلى جبل في سقطرى، والذي يبلغ ارتفاعه نحو 1500 متر عن مستوى سطح البحر، حيث تنمو الكنوز الطبيعية الخضراء المهددة بالانقراض. إنها شجرة التنين، أو ما تسمى بشجرة دم الأخوين، رمز جزيرة سقطرى. عندما تسمع اسم هذه الشجرة تشعر بأنك تتحدث عن شيء أسطوري، شجرة عمرها أكثر من 1,000,000 عام استوطنت هذه الجزيرة. هذه الشجرة لها تاريخ طويل، حتى أن لها استخدامات طبية مختلفة، ويستخرج من جذعها سائل قرمزي اللون ومادة صمغية تصنع منه مواد التجميل، لذا تتنافس شركات الصناعات التجميلية في الحصول على هذه المادة. شجرة دم الأخوين العجيبة ترفض العيش في أي مكان إلا على جزيرة سقطرى، فقد قامت العديد من البعثات العلمية والزراعية بنقل هذه الشجرة إلى أماكن أخرى من العالم، ولم تنجح تلك التجارب في تنميتها وماتت هناك، بينما تتكاثر بشكل طبيعي في جزيرة سقطرى. في السنوات الأخيرة عانت شجرة دم الأخوين من التغيرات المناخية، حيث أصبحت مهددة بالانقراض، خاصة مع شحة الأمطار وانتشار الرعي العشوائي للماعز في أنحاء الجزيرة، والتي تتغذى على صغار النباتات، ومنها شجرة التنين دم الأخوين. ولم يتبقى سوى الأشجار المعمرة الطويلة والبعيدة عن الماعز، لذا فإن هذه الكنوز الخضراء بحاجة إلى رعاية واهتمام. تعمر شجرة دم الأخوين 1000 سنة تقريبا. يبدأ الجني للمواد الصمغية من جذورها في شهري إبريل ومايو من كل عام. وفي جزيرة سقطرى توجد مغارة حوك البديعة، والتي تعد أطول المغارات والكهوف في اليمن وأكثرها جمالا وتميزا. يبلغ عرض مغارة حوك نحو 2.5 متر، وبداخلها الأعمدة المتدلية التي ليست جميلة فحسب، بل إن لها قيمة علمية كبيرة، حيث يمكن من خلالها دراسة وتتبع التغير المناخي للجزيرة. هناك الكثير من الكهوف التي نشأت على هذه الجزيرة نتيجة للعوامل الطبيعية، وقد وجدت نقوش بداخل هذه الكهوف
تدل على أن الإنسان السقطري كان يسكن داخل هذه الكهوف. عندما تزور جزيرة سقطرى وترى المناظر الطبيعية الخلابة يعجز لسانك عن وصفها. ستجد الطيور والأشجار الغريبة مثل النسر السقطري وشجر الدم الأخوين والمخلوقات البحرية المختلفة، وأنواع متعددة من الرخويات والزواحف النادرة، كما توجد أنواع نادرة من السلاحف والعناكب التي لا تعيش إلا في هذه الجزيرة. لن تجد مسبحا طبيعيا وربانيا على قمة جبل وعلى ارتفاع يصل إلى 500 متر إلا في جزيرة سقطرى. ستدهشك الطبيعة بجمالها، حيث المياه العذبة والنقية والجبال الزاهية بخضرتها الدائمة والجمال الطبيعي الساحر. الثروة السمكية أهم مصدر دخل لأبناء الجزيرة الذين يبلغ تعدادهم 80,000 تقريبا. يعمل أهالي جزيرة سقطرى في البحر طوال النهار، والذين يصطادون الأسماك لحاجتهم فقط أو يبيعونه في سوق الصيد، حتى إن الأطفال في جزيرة سقطرى لا يلعبون سوى بالقوارب الصغيرة والتي يصنعونها بأنفسهم. ويتناوب أهالي المنطقة على القوارب كل ساعتين لاصطياد الأسماك من البحر، ليستفيد الجميع بالتساوي من البحر وثرواته. أجمل ما ستجده في جزيرة سقطرى هو أهلها الطيبون وكرمهم المعروف منذ القدم. سكان سقطرى هم أهل الكرم والسلام والأمان والتراث والحضارة، كيف لا؟ وهم أهل الضيافة والكرم، ومن أصل العروبة اليمن، حيث يرجع أصل سكان سقطرى إلى مهرة بن حيدان القضاعي الحميري، بالإضافة إلى عشائر من قبائل حضرموت الذين استوطنوا في هذه الجزيرة منذ القدم. ويمتاز أهل سقطرى بالعفوية والطيبة والتلاحم والتعايش الاجتماعي. فهل يجد اليمنيون الكنز المفقود في اليمن السعيد؟ وتبقى جزيرة سقطرى أجمل جزر العالم. تابعونا في رحلتنا القادمة في حلقة جديدة من برنامج رحال، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي. دمتم في رعاية الله وحفظه.